هي تمرينة بقول غريبة شوية بس تستاهل انك تجربها. هنبدأ بتمرين البول اب. العضلة الرئيسية المستهدفة من التمرين ده هو اللاتيسموس دورسال. طبعا في عضلات مساعدة كتير بتخش زي البايسبس والبريكياليس والرير دولتويد، كمان الترابيز بتخش عضلة مساعدة بالذات الجزء الميدل واللور. التمرين التاني هيكون للبايسبس، أنا عايز أركز برضه على العضلات الصغيرة فمش هسيبها للآخر. تمرين كيبل بايسبس كيرل بيحمل أكتر في وضع الاستطالة، بعكس البار والدمبل وأنت واقف بيحمل في الانقباض. مش معنى كلامي بقول إن التحميل في الانقباض مش هيطلع لك عضلات، لأ طبعا، عشان تستفيد أكتر اتمرن في وضع الانقباض وفي وضع الاستطالة. الشكل التالت هيكون على الجهاز ده شبيه شوية للطبار. الجهاز ده بيستهدف أكتر عضلات الأبر باك، وطبعا البايسبس بتخش عضلة مساعدة والبريكاليس. الشكل اللي بعده هيكون هامر، بما ان عضلة البايسبس بتقوم بوظيفتين، بتعمل سوباينيشن للريست وبعد كده بتعمل فليكشن، بس طبعا بتعمل فليكشن للقلب. ففي تمرين الهامر بنعزل اكتر البايسبس، تركز اكتر على البريكاليس وتساعد البريكي رادياليس. التمرين اللي بعده هيكون سنجل ارم بول اوفر على الكيبل، وطبعا العضله الاساسيه المستهدفه من التمرين ده هو اللاتيسموس دورسال. حاول بس تركز ان السحبه تكون بكوعك زي الخطاف. الشكل اللي بعده هيكون كتف خلفي بس هنلعبه على الكيبل، ركز انك تسحب من فوق لتحت بزاويه 45 درجه. الشكل اللي بعده هيكون كيبل شراكس. انا بصراحه بفضل العب الترابيس على الكيبل احسن من الدمبل، لان افضل الاينمنت للترابيس وانت عامل ابدكشن اب مش اد. نيجي لاخر الشكل، هو رفع المميتة ديد ليفت. حبيب الملايين، انا كنت شرحت فيديو كامل عن تمرين ديد ليفت ازاي تلعبه صح. متنساش تعمل فولو وشير لاصحابك، اعمل سيف للتمرينه دي وخدها معاك يوم البول وجربها.